انا صرت بموقف كلش صعب، لو احكي كل شيء الحج سامي عن البضاعة، لو احاول اضم الحقيقة. لو انتم بدالي شلون راح تتصرفون؟